أمير الشعراء. ما قبل رفع الستار وسفيان قرر يقاطع الشعر بتاع سعدي لن يحضر هذا الشعر. وحر نعم السعدي زيدني نعم. وفجأة تحل تعويناته وعالسفرات فوق راسه طاروا وتحركت وذيناته. مستمعة شكرته للصباح مد سويقاته تحسه من الغش ارتاح. يسمع ويتبسم محلاه كرافاته تتحرك كوستيمه ياسر واتاه. يسمع ويقول زعما نتفاعل ولا اختاني نروح للمدام تفجرني كل مفاعل. كلامها ياسر باهي خلى مطران مجنح زاهي والثراد عليه يعس ولاهي. رد بالك يا مطران تنسى روحك خليل القلب يسمع فيك ينجم يحشمك على روحك. هي تشكر والثراد يقول الله الله بطبيعة ذاك جو يحب على خلاه. مطران لا تتسرع إن العركة أسرع بليل بحذاك يلوج لك على الهلاك. تغيم بعدها سماك ترسيلك بيت في الجريدة بين المقالات والبيفتك. يعطيك صح شكرا والآن رفع الستار توارد الأفكار مع وليد الزاي. بلي نحب نقول مبروك الأنيس الحمامي ولطيفة ذوادي. كل شخص ربح فيهم ثلاثة تذاكر يمشيوا يا لالني أنت تغني نهار 1 جوان 8 متاع الليل في مدينة ثقافة. أي نعم. جاء سفيان لأنه كان مقاطع شعر سعدي. تفضل وليد. في الدنيا كل واحد عنده حكايات. فما اللي مغروم بالكامبينج وين يتيح الليل يبات. فما اللي مغروم بالماكلة في النهار ياكل 6 وجبات. فما شكون مغروم بالتاريخ يتبع تاريخ تونس وعهد البيات. وفما شكون مغروم والمعجبات لا معجبين بكلامه بكرافاته وكيحطها لعينيه المرايات ويدخلوا بالتليفون في المباشر في البرنامج يسمع كلام حلوات. انت عسل يا سي مطران ديما هكا انت صبش تعمل وسط البكوات. محلى كلامك وشخصيتك يا قاهر الفتيات. هذا التدخل ما صارش لحتى منشط على امتداد سنوات. سي مطران تهبل خاصة كي عينيك تذبل وزادت عليك الترميشات. صوتك عسل على تصاورك ديما نعمل الجمات. شتعمل وسطهم انت النجمة وسط لمبوبات. انت الكلمة الصافية وسط الدغديشات. انت العقل وسط الخزعبلات. يعيشك محلاك شكرا على هالكلمات. انا معرس وضد عدد الزوجات حب مرتي وضد العلاقات. نحترم البنات الكل وكلهم زميلات. نتعارضوا في راديو وفي تلفزة في ندوات. نتناقش ونحكيو والداري نروح نبات. الو جد عليك سي مطران انا من المعجبات. انا بعث لي بلال مش نعمل لك تبربيشات. امان بلال نضرب لك على الوتر الحساس بكلمات معسولات. حب يرتحك من الحصة حب يرتحك في الحصة من الغش والتشنجات ويبعدك على ستريس ويعمل لك جو رومانسيات. في المقابل يوتر لك الجو في الدار ويكثر عليك التساؤلات. راهو عنده اس بلس ا فارغة عملها الحكاية باش يلوج على كريات. ونشر على جمال الكلمات بالحق بلال. الله الله انه الان يغير النظاره سفيان الدهش الملك. الله اكبر. في الراديو ونهار سخون جو عادي في ديما لاباس حتى من بلال حنون اللي كان عديم الإحساس. وسعدي ذمارو تحفون تحس الجو بكله كلاس. لا عرك ولا فم شكون
عمل لنا وجيعة في الرأس حتى جانا تليفون. طورت خواطر يا أخي. في صوت بنية حساس ما شاء الله عليكم. قتلوا قديكش تحفون ما فما منك خلاص. الله الله أكبر. في لحظة لمعت العيون. شيف عرق رعش في يده الكاس تحسه من عينه مفتون والبارح ما جاه نعاس. جمرة لهبت في كانون وإن شاء الله اليوم لباس وأشهد أنك ملك الأحساس. بارك الله فيك. برافو. طورت خواطر بالحق. أنا طورت خواطر أخي من كثرة الحديث ما الدنيا مقينة. برابي خلينا نحكيه على الاستقبال الخاص والمختلف.